عندكم مسكونه؟ السطره جو بونس كو مسكونه، واحد قربت نهضر معاك حيت السطره شوف الجماجم ديال الناس بحال قبور في الارض، قبور ماشي حتى القبور، القبور ما كيشوفش الجماجم. انا راك مع الجمجمه ديال عباد الله. دونك هذاك صاحبنا كنحيي مسكين حي لنا يرضى. هذاك خونا راه كنحي كان هو بوليداته عنده المشاريع ديالو، غير هو كان في القرن السابع عشر، ما كانش ديك الساعه. صباح الخير عليكم لا فامي، جيسبر كو فوز الي بيان. نهار جديد، فلوق جديد. اليوم بغيت نجيبكم واحد البلاصه اللي ماشي بزاف ديال الناس عارفينها، حتى الناس اللي هنايا اللي ساكنين في فرنسا ما عارفينهاش بزاف. غنجيو غندخلوا تحت انفاق باغي، غنمشيو غنشوفوا لي طومب دو باغي، سميتهم لي كاتاكومب. خليكم معنا غتشوفوا كاع هادشي. واحد النصيحه هو انه الا بغيتو تجيو تدخلوا لهاد البلاصه هادي خصكم تجيو مع التسعود، حيت هو كيحل مع العشرة. مع التسعود كتجيو كتبقى واقفين واحد ميم با 10 مينوت، كتغيا داكشي كيدوز كتاخذ لو تيكي ديالك. بحال دابا حنا يلاه جينا مع 11، انا كان تيسحب لي بامكاني ناخذ لي بيي سور انترنيت، مي مالوغوزمون ملي كتاخذ سور انترنت خصك تجي 2 جور ابري. دونك غنساينو مع عباد الله بحالنا بحال الشعب. اي سي تو بور المومون. اليوم الجو شويه زوين، واخا كيبان لكم الشمس، واخا الشمس هي مورايا، ولكن راه الموت ديال البرد. لا بليبار ديال الناس اللي كيجيو ما كاين ماشي الناس ديال اللي ساكنين في باري ولا لي باريزيان، ولا لا بليبار هما لي زيترونجي. مع كيجيو كيعطيوهم ملي كيوصلوا كيكونوا عارفين ان فيت. ملي كتمشي لجوجل وكدير شنو باغي نشوف في باري، اول مره في باري شنو خصك تشوف، كيعطيك لا تور ايفيل، شونزيليزي، بزاف ديال الحوايج، ساكري كور، مونمارتر، داكشي. و اون بليس دو سا كيعطيك لي كاتاكوم. دونك الناس يسون انتريغي باش يعرفوا ليستوار ديال هاد الجماجم، ديال هاد الهياكل العظميه. الناس اللي كيعاينوا غنشوف هاد الصف هذا كامل. انا جيت انا ولو كوزان، راه ديجا هو شاد الصف. شكرا جزيلا للكوزان، راه مرسل معنا حتى هو. اي باش نديروا لكم هذا الفلوق هذا، باش يبنيو باغي شحال هادي ما كانوش كيلقاو الحجر، كانوا باش انهم يمشيو حتى للجبال باش يجيبوا الحجر. وفيكو باغي ما فيهاش الجبال، كان واحد طرح عليهم واحد الفكره، قال لهم بلاصه ما نمشيو حتى لبلاصه الجبال ونجيبوا الحجر ونتعذبوا هادي، غادي نحفروا في الارض وغادي نهزوا كاع داك الحجر وغنبنيو به الديور. دوكو بوندون ان سيغتان طون بقاو كيحفروا تحت باري، تجبدوا كاع بزاف ديال الحجر. وصلوا 360 كيلومتر، 360 كيلومتر ديال الانفاق كاينين تحت باري حاليا. كاين منهم اللي نقدروا نزوروهم كما غادي نديروا اليوم ان شاء الله، وكاين منهم اللي انتردي. بون خوتي بور ليستوار ديال هاد لي كاتاكومب، كانوا الموتى بزاف، كانوا بزاف كانوا دي بروبليم ديال السياسه والمارد وداكشي. دوكو الموتى تراكموا بزاف على لي سيمتيير ديال باري. دونك دوكو الناس اقترحوا بانهم يخووا كاع دوك لي سيمتيير اللي كاينين في باري، ويهزوا كاع دوك الموتى اللي ماتوا شحال هادي، يهزوا دوك الهياكل العظميه ويديروهم تحت هاد الانفاق. صافي اقترحوا، والناس قالوا بوركو با. هزوا تقريبا، سمعوا مزيان، هزوا 6 المليون ديال الجثث، 6 المليون هيكل عظمي، وزرعوهم كاملين وداروهم كاملين في هاد الانفاق. الخص ما بقى والو. صبروا معانا اخيرا واخيرا. بيان سور شويه ديال السيكوريتي. شو oui. Merci. Finalement, vous avez attendu comme on a dit ou plus? 1h15. Ah, vous avez attendu 1h15? Ouais, on est arrivé à 11h. C'est ça, ce que j'avais dit, 1h15. Ouais. Putain, je suis trop fort. Non, voilà. Franchement, elle, toi. Ouais, ça, hein. Ah, je suis trop fort. خوت شوف حنا هابطين، وهاد البوله هادي كتشعل وكتطفى بوحديتها. هادو هنا كيوريو واحد الصوره قديمه منين كانوا كيحفروا. طفات البوله قبل هي كتطفى، ما عرفناش واش هذا اللي كيطفيها ولا هذا ولا هذا. لا فاتور كومونس ماتنون. لا تدخل لان
ما تعرف يكون شي واحد تالف ولا شي حاجه من كلمات الله التامات من شر ما خلق. بون الخوت 20 متر حنا راه تحت باري 20 متر وكاين هاد لو تونيل هذا ومازال غادي نزيدو نهبطو لتحت. ونزيدكم ملي كانت الحرب العالميه كانوا ملي كان لي بومباردمون كانوا كيهبطوا هنايا الناس ديال باري وكيتخباو وعاوتاني كيعاودوا يطلعوا. اون فيت فينالمون هاد الانفاق هادو عاونوهم بزاف ديال الحوايج. الماكسيموم ديال هاد الطوله هادي جو بونس 2 متر. كاينه 2 متر. دونك الناس اللي عندهم اكثر من 2 متر غادي يتعذبوا باش يجيو هنايا. بون الخوت حنا باقيين غاديين راه شي 5 دقائق اكثر من 10 دقائق وحنا كنتمشاو وباقي هادشي طويل. شوفوا هاد البلاصه هادي سدوها ميمكنش تخليها. خوت كاين 6 مليون ديال الناس في هاد البلاصه هادي كامله. هادو راه ناس عاشوا في مئات السنين، عاشوا شحال هاد الناس هادي. واو شو هادوك الهيه يا ربي السلامه. خوت pour l'anecdote هاد le 25 janvier 1814 اللي وريتكم هي لا دات دو نيسونس ديال الكوزان ديالي 25 جانفي. شوف لو 25 جانفي جاو حطوهم هنايا هو تزاد 177 عام ابري. نطلبوا لهم ماشي شويه نديروا شي حيطه في الدار ديالك قرب هكا ديكور زوين ممكن دير معايا شي جمجمه. On vient de finir يلا طلعنا فرانشمون طلعوا هبطه سهله مي طلع صعيب بغيت نوريكم واحد شويه ليستوار ديال باري. جينا بلي كاتاكومب جيسبر يكون عجبكم جيسبر ما نكونوش تسكننا نون بلو الله يحفظ. دونك انا كنقول لايمن السامباي الا جيتي لباري طالع البلايص اللي فريمون مهجورين. دونك الا بغيتي تجي شويه ديال الرعب مرحبا بك. Si vous êtes intéressé n'hésitez pas, le billet 14 €, la file d'attente bien évidemment. ولا كتخلص plus cher sur internet وكتمشي كتدخل ديك الساعه au bout de 5 minutes d'attente ولا même pas كتدخل وكتمشي. كما قلت لكم من الاحسن il faut éviter le week-end حيت يكونوا بزاف ديال الناس. جيو السيمانه de façon الناس اللي غادي يجيو en vacances اجيو السيمانه سي بلوز انتريسون. المهم سي اون اكسبيريونس كتشوفوا كتقراو شويه ليستوار ديال باري وكتشوفوا داكشي كيفاش غادي. اللي بغى يجي لي كاتاكومب الا كان باغي يجيب ترونسبور ان كومان عنده لا لينيو بي RER B مترو 4 ولا المترو 6 ولا ستاسيون سميتها دونفيروشرو. اون فوا كتطلع من الدروج لهيه اون فاس كاين لي كاتاكومب راهم الناس كيعاينوا لهيه. بون الخوت جيسبر يكون الفلوق عجبكم مازال جديد تابوناو بارطاجيو لو ماكسيموم والى هنا تحياتي.